Bon, السلام عليكم خوتي. اليوم جيناكم spécialement على جال اكرام هذه اللي سامع بها كاع الناس، كاع الغاشي راهم سمعوا بها، كاع راهم ينعلوا فيها وكاع راهم يعايروا فيها وكاع راهم كاع 40 مليون جزائري راه يعاير فيك. اكرام اختي، درتي كشفه روحك، درتي سينما روحك، بهدلتي روحك، والله لا ما طفرة فيك يا ودي. هما الراجل ما فيش العيب، اقسم بالله درتي سينما روحك، شفتي روحك بين 40 مليون جزائري. ودي يا ودي، شا درتي وشا درتي لروحك؟ ما قلت لهم باللي بين دخل فيديو زعما تاع باش نكشفه هو تاني، او اللي دخل فيديو حتى يقول الغاشي هو من بغا يدخل فيديو. قالنا بلي بين يدخل فيديو على اكرام. اللي بغى يدافع على روحه تمتم ولا شارك، تحوسي لك حاجة تجيبيها له ولا تخلقيها له. ما ماستي ما قلتي له، قلت لهم كان يخدم بيا السيد، يخدم taxieur مسكين. شاه يخدم بيك؟ شاه تما يخدم ويخدم الاخر، خدم taxieur يزيد يخدم بيك تيا، تما يخدم مرته بالحلال. انا دي كاع ما تقبلتهاش، انا كاع ما فهمتهاش وما نطيقش ندخلها في راسي parce que ما كاش منها، parce que السيد يهضر بال sentiment تاعه وب les sentiments ويهضر غاية ويقمن ما شفناش بلي راه يكذب ولا يزيد فيها ولا، parce que السيد خرج من قلبه زعما غير بكى اللي ما بكاش عليك انت يا اكرام يا مسودة السعد. الله يشين العاقبة تاعك، الله يشين العاقبة تاع اللي راه معاك هذاك التشلق. السيد عارفك بلي مرت راجل وطاح فيك، ماشي عيب عليك؟ ماشي حرام عليك؟ Est-ce que انت تبغي واحد يطيح لك في مرتك؟ سيد متزوجة مع واحد بالحلال وبداها بدا طلعك الماريكان ودار لك الكواعط ودار لك الذهب وقلشك وداك البلايص الشابين وحوس بيك ورانا تصاوير زعما شفناهم، زعما ماشي كان غير يهضر، ورانا ب les preuves. هيا اختي طرطقتيها له direct، رحتي مع واحد اخر، ديتي له 20 مليون، 20 mille dollars، ديتي الذهب وخربطتي له كاع داره، هرستيها وفركتيها له وخليتي له اخته مسكينه، اخته وحدها الصغيرة. دروك الناس علاه راهي مخلوعه؟ انتي في ميزك علاه هي مخلوعه؟ صح خلعت عبد هاد l'histoire خلعت فيها. دروك الناس خلعت من هو اداك البلايص شابين وحوس بيك وقلشك وتهلا فيك وتصورتو منا وزهيتو مني عارف منا، وانت يا مسودة السعد اللي ما عندكش عقل، اللي ما تخميش، ديتيه مسكين للحبس، ديتيه للسبيطار 2 mois في السبيطار، وديتيه للشروعات هو في رمضان والحال الصيام. En plus قالنا بلي انت ما تصوميش رمضان. انت مرا يا وانتي مرا، انت حاسبه روحك مرا، انت ماشي مرا. انتي مانيش عارف منين خرجتي كاع، والله ماني عارف، والله لا كارثة انتيا. والله هذه jamais زعما وحدة مسلمة دارتها لواحد زعما راجلها، زعما نقولو سيدي اسيدي خدعاتها ولا مانيش عارفه، هي باغية تخدعات، demander منها طلاق، السلام عليكم، طلقوا طب اي كل واحد يقرا بطريقة تما. الله يسهل عليك، لا شافك مع واحد ولا شافك مع 10 ما على بالهش بيك، parce que ça y est ماكشي يسمع. كل الحاجة اللي ماشي السيد اللي غاطه هو انت بالحلال معاه في اسمه، ورحتي وخليتيه مع واحد اخر، ماشي رحتي وخليتيه. انت راكي تقولي كان يخدم بيا، كان يخدم بيا، نروح نشكي بيه، صح نشكي بيه كان يخدم بيا، ماشي تروحي مع واحد اخر ترسلي له تصاوير مع واحد اخر بالسيلفي ياه مصورة بالسيلفي مع الكافي، تليفونك طافي. قال لك جيبوا لي نقراوه يعطوني كاش دوا، تيجيبوا لك نقراوه يضربوك بطاوه. تضربي له بسيلفي وترسلي له مع داك صاحبك هذاك، زعما صاحبك، خليتي الحلال ورحتي لعبتيها لنا كاع تبكي على الرسول صلى الله عليه وسلم وفي الكاميرا. انا قلت انا والله العظيم لا قلت بالك في ال début تاع la vidéo، قلت بالك السيد راه يحكي على مرته، بالك ماتت له، بالك راهي مريضه grave في السبيطار، بالك حاجه، بالك ساعة من بدا يهضر مسكينه سمعنا العجب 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 العجب. السيد غير بكى اللي ما بكاش. خليتيه consigne، خليتيه مودر، على بالك تودرتيه السيد، ça y est فركتيه، خليتيه كاع كيما هكا. علاه علاه؟ ماشي حرام عليك؟ طلعتي له الكتبه. شتي فيلمات من يكملوا طلع هذيك الكتبه، زعما تاع الكتبة مع غنيه، طلعتيها له، ça y est، هذيك الكتبة طلعت له، جبتي له رافع مسكين، ردختيه على الارض. هي الغنية تاع غادي نضربك ضربه لا زوز، جبتيها له مسكين، ça y est. يا اختي والله لا، والله لا، سليمة سليمة وكشفه وتبهديله. باباك عيطوا له بارح النهار، قال لهم انا ما نعطيكم حتى تصريح. هيا كون راك عارف باللي بنتك راهي مظلومه، نعطيكم تصريح ونقابل بوجهي. ما عطاهم حتى تصريح، ما عطاهم والو. تي هاربه وباباك ما يعطيهمش تصريح. دوك شكون اللي يوري دروك شكون اللي راه ظالم، شكون اللي راه مظلوم؟ انا على حسب ما رانا نشوفو عبد القادر مسكين هذا، الله يكون في عونه ان شاء الله، الله يصبره. انا نشوفو باللي هو راه مظلوم، parce que السيد هضر من قلبه، كاش يزعق ما كاش يكذب، وباينه بلي ماشي يكذب، هضر من قلبه السيد. كاع الناس شافته، وكاع الناس يتنعل فيك كاع. غادي قبل ما تدخلي الفيديو غادي مانيش عارف تكشفيه ولا مانيش عارف، ça dépend، غادي تصرالك حاجه، يا تموتي يا تصرالك حاجه، يا يضربك car، يا يضربك كاميون، يا يضربك، parce que 40 مليون جزائري راه ينعل فيك. طاش اللي ينعل فيك ولا ودي هاد l'affaire. الله يسلكها على خير ان شاء الله. والله العظيم خويا عبد القادر، انا نقول لك الله يصبرك ان شاء الله، والله يكون في عونك. وكل ربي خويا، وكل ربي، هذاك ما يكون خويا ما يكون غير خير ان شاء الله. وهذوك الصوالح والله ينخلفوا، قسما بالله 20 مليون، 20,000 دولار والله لا تنخلف وتخدمها وبالعرق، surtout لا خدمتها بعرقك وتعبت عليها. والله يا ربي لا خلص فيها هذه اكرام، قسما بالله، surtout لا خدمت بها بعرقك وخونتها لك. والدابا داك ينخلف، ça dépend داك السيد اللي راه معاها، بالك راه يخطط لها وغادي يجر عليها، بالك ما تحسيش كاع، ما تعرفهاش كاع كي غادي تجيك، بالك انت غادي تفرح مع التالي وهي تكملها بكا، ولا غادي تعيط لك تقول لك اسمح لي. اختي يعيط لك بال160 appels ما ترفديش عليه. شو الدنيا كي ولات، ها مطلقتي زايد دروك راكي في امريكان، 100 لاباط يعيط لك 700 appels ما ترفديش عليه، parce que دروك راكي في نيويورك وراكي في ميامي وراكي هاي لاس فيغاس تتهني. عبد القادر خويا شكلتها او طلعتها الامريكان direct، كون طلعتها الالمان ولا طلعتها la Suisse ولا فرنسا شلت عينيها، ولا مانيش عارف وين ديتها انايا، يا امريكان direct. طفلة خلعت، عباك رانا نشوف فيها دروك في التصاوير كي ولات كاع حاجة واحدة أخرى، قلعت الحجاب وقلعت منا، راهي تعرف السيلفي، ما تعرف السيلفي. مي كنتي تبكي على الرسول عليه الصلاة والسلام، كنتي لابسة تريكو تاع حرارة لهنا، mais درتي كيما كابان. دروك ça y est راكي لا بالميني وانا ب l'araignée. هذه هي عبد القادر خويا، انت ب l'araignée وهي بالميني وتجرجر فيا. حي دي والله لا كارثة والله. كل يوم كل حاجة، كل بالك كل شهر تخرج حاجة، يا جا تخرج يا إكرام يا أنوش مافيا يا هاد البلاد. والله ما فهمنا كي داير هاد البلاد، قسما بالله، قسما بالله. يا شوف المسلمات راهم يديروا كيما هكا دروك، كاع شوهتي كاع الصورة تاع المسلمات شوهتيها لهم كاع اللي راهم دايرين حجاب. دروك اللي راجل هادي دوك غادي يولي اللي الراجل اللي عنده كاش شمرة يولي حارز روحه منها، اللي عنده كاش حبيبته يولي حارز روحه منها، اللي عندها دروك غادي la confiance كاع قلعتيها لهم، parce que si ماشي قال ما دار لك والو ولا ما عيشكش ولا ما قلشكش ولا كيفاه، دروك قلشك. دروك هذوك المساكين اللي ما قلشوش نساهم، دروك هذوك شي يوليو يخمو، يقول لك انا ما عنديش، السيد عنده وقلش هو وخدعاته، دروك انا اللي ما عنديش كي غادي يصرى لي انا؟ دروك هكا غادي تولي. دروك خسرتينا كاع المجتمع، خسرتيه يا لوتي الجو، هاي شكلتيها تشامبيتيها، قسما بالله لا شكلتيها. عبد القادر خويا الله يحفظك ان شاء الله، وما دير والو في راسك، وهذا هو الراجل، تصرف الرجال خويا تصرف، قسما مزيان درت كيما هكا درت la vidéo هكا باش الناس تعرف في من دير confiance وفي من تعاشر وش تعاشر، فاهم خويا؟ وربي يكيلها خويا، والله الله يشين العاقبة تاعها ان شاء الله. هادي ما تكملش 40 عام ولا 30 عام غادي تتكلم فيها. سي غادي تجيك. ربي يحفظك خويا وتهلا في روحك وبارك الله فيك، ورانا معاك حتى la fin ان شاء الله صاحبي. حنا نجو toujours مع مظلوم. حنا الاخر كيما كان ربي خالقنا كيما كان، حنا نجو مع المظلوم. من نتفرجو فيلمات toujours ما نجوش مع الظالم، نجو مع المظلوم. حنا نجو مع المظلوم خويا، حنا مع اللي راك مظلوم، رانا قاعدين معاك حتى التالية. ولا قدرنا l'histoire نشوفو واش كاين واش ما كاينش، حنا ماذا بينا نسمعو من عندها ومن عندك. راك فاهم خويا؟ وربي يكون في عونك ان شاء الله، وتهلا في روحك خويا، وما دير والو في راسك ان شاء الله، وربي يسهل لك خويا. السلام عليكم خويا.